السلام عليكم أهل كربلاء الكرام. رمضان كريم وصيام مقبول. اليوم تم شفاء 17 حالة أعلنت عنها إدارة صحة كربلاء. وردتنا أسئلة كثيرة عن هذه الحالات راح نوضح من خلالها. ال 17 حالة اللي تم اكتشافها هي من خلال المسح الوبائي اللي قامت بدائرة صحة كربلاء داخل المدينة الطبية وخارجها في أرجاء المحافظة، واللي كان هو استباقي. تم تشخيص الحالات وثبوتها من خلال الفحص الBCR اللي وردنا من وزارة الصحة بغداد. أغلب الحالات اللي مكتشفة ال 17 بعد دخولها إلى المدينة الطبية تم إرسالها إلى الفحوصات المختبرية والشعاعية وكانت سليمة. أما الأعمار مالتهم فكانت هي أعمار شابة، يعني مو أعمار كبيرة، لم تعاني من الأمراض المزمنة. كنا سابقا نرسل العينات التشخيصية سالبة للوزارة، وتكون يجب أن نجمع حالتين سالبتين لخروج المريض من المدينة الطبية. اليوم بعد أن اعتمدت الوزارة المختبرات التشخيصية اللي موجودة بدائرة صحة كربلاء واللي هي من مناشئ رصينة، تم إرسال العينات خلال 5 أيام، واللي هي لم تأخذ الفترة الطويلة حيث كانت النتائج تظهر خلال يوم واحد. فجمعنا نتيجتين سالبتين لأغلب المرضى الموجودين وتم إخراجهم خلال 5 أيام. طبعا أغلب الحالات اللي موجودة كانت حالات بسيطة لم تعاني من أعراض شديدة. استخدمنا وياها البروتوكولات العلاجية المتبعة من قبل الوزارة، والحمد لله تم الشفاء السريع للحالات وخروجها من المدينة الطبية. الدكتور ميثم المعموري، أخصائي الأمراض التنفسية، دائرة صحة كربلاء المقدسة.